السلام عليكم، بخير لاباس معكم هشام في صالونات مغربيه. المحل عندنا اللي في الرومبا ديال 20 غش، مصطفى المعالي، حسن صغير، ستراسبورغ. تابعوا معنا وشوفوا معنا شي حاجه اللي جديده. معكم هشام في صالونات مغربيه، مرحبا بكم والف مرحبا. كما تنتمنى لكم الرزق والتيسير يا ربي، ويا ربي تسهل على الجميع. انتم كما تشوفوا معايا هذه الزواقه هذه كلها بلديه، شفتوا كامله بلديه، دايره شي حاجه بروميان شوا. الطرزه ديالها بالصم وبالبايتي، وارضيه ديالها شوف كيفاش تشوفوا معايا الخدمه ديالها. فيها هكا طرزه بلديه هكا، فيها الاني ديالها في الباج هو اللي كاين في الارضيه. بغيتي الاني اللي في البلو راه كاين هاد الديزاين هذا تندخلوا فيه البتي كوسان لي كالدو بحال هاد الفيغو، شفتوا كيفاش دايره. فيها هذا الخضر هذا فيغو، دخلنا فيه جوان كرو هكا من الطرزه، ودخلنا فيه هذا الاني هكا في الباج، ودخلنا فيه الاني باتشواك بالكريط، شي حاجه مزيانه. كاين عاود المطلاسي هو هكا. هذا المطلاسي تيجي في المضمات، ولا بغيتي دير التلميطه كلها مطلاسي هكا، ودير المخده من هذا، وتدخل دوك البتي كوسان ولي كالدو من هنا، وتدخل الديزاين ديال لي كاري والبتي كوسان هكا. كاين هذا الخضر ملكي كما تشوفوا معايا، هائل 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 هائل. هذا تيدير 300 درهم، 290 درهم. فيه ليني الخضر ديالو، هذه الطرزه ديالها كلها عامره بالصم. في هذا الليني الخضر تندخلوا هذا الديزاين هذا في الاني ديالو في الديكرادي ديال الدوري. تنجيو دخلنا مع هذا الكاروات هذا، يمكن لك ديروا في التلميطه وديروا في البتي كوسان في جوان كرو. هذا تدخلوا تا هو. كاين لي موديل بزاف عند هشام. الورده اللي كاينه كبيره ديال 90 كما تشوفوا معايا، ورده ديال 90 شي حاجه هائله. ها هو كما تشوفوا معايا، فيه هذا الخضر ملكي، وفيه البلو غنوريه لكم، وفيه الباج طوب تا هو غنوريه لكم، وفيه الكرونا. الباج طوب هو هذا، شفتوا ها الباج طوب تا هو فيه هذا ليستراس هذا، ارضيه كلها صم، وفيه هذا الخيط هذا شي حاجه مفينيه كما تشوفوا معايا. معكم هشام صالونات مغربيه، ديما معكم في الطب. والحمد لله الناس اللي خدمنا لهم تيجيو على كلمه الطب ولداو شي حاجه اللي هي طب. وديما معكم هشام في الكاليتي. انا راه تنصادقكم باش ما كان اللي عطى الله وهذا، انا تنعطيكم شي حاجه اللي كاليتي وما تندموش عليها. كاين عاود هذا الكرونا هذا، ها هو شفتوا معايا، ها هو الكرونا جا هائل. دخلنا معاه هذا الديزاين هكا شي حاجه ديال بن شريف بروميان. هذا تيجي في لي كالدو، في البتي كوسان، في جوان كرو، في الديزاين اللي بغيتو تندخلوه. كاين عاود هذا الباج، الموتيف ديالو كما تشوفوا معايا الكرونا، شفتوا ها هو. وفيه البلو غادي نوريه لكم، ها الباج طوب كما وريتكم. تا هو دخلنا معاه هذا الديزاين هذا الدوري، الريدو ديالو لولاه مدوبل، هذا تيدير 290 درهم. كما تشوفوا معايا الطرزه اللي وريتكم بلديه، ها هي فيها الفيغ فيها المطلاسي هكا، فيها هذا البلونكاسي هائل ديال الناس اللي تيبغيو يديروا العريسات، ولا العريسات اللي شي حاجه اللي الانسان اللي تيبغي يتزوج وشي حاجه تيبغي صالون ادمي هكا تيجي هذا البلونكاسي هذا، شفتوا كله طرزه شي حاجه بروميان شوا. فيه هذا الديزاين، فيه المطلاسي، عاد فيه الاني ديالو اللي كله سامبل. ومن بعد حنا تندخلوا فيه اللون اللي بغينا على حساب باش تخرج البلونكاسي. كاين ريدو هكا، شفتوا تندخلوا مع مثلا هذا البلونكاسي هكا، هاد الطرزه بلديه تندخلوا مع هذا الريدو هذا فيه هذا المارو هذا باش يفتحوا. شفتوا معكم هشام في صالونات مغربيه. ديك الساعه ملي تجيو عندنا لي ماكازا، هاد الماكازا كاينه في ستراسبورغ، تتشوف في الرومبات 20 غش. هذه هي الماكازا الجديده اللي كنت نقول لكم. اضطريت الناس تيعيطوا لي تيقول لك هشام الله يخليك ورينا شي حاجه جديده اللي عندك في المحلات. انا حاولت نوريكم شي حاجه، وان شاء الله ما يزيد في صالونات. خدمنا صالونات وشي حاجه رفيعه. والاثمنه بالنسبه للاثمنه مع هشام راه اثمنه مناسبه. والاتقان بالنسبه للنجاره راه درت لها تولي ديالي شي حاجه جديده، شي حاجه باليد، ما تنخدموش بشي حاجه اليد. صباغه بروميان شوا، العود شوك ليطر شي حاجه بروميان شوا. وانا كما تنوعدكم بالكاليتي، وكما تنوعدكم بالاثمنه. ومرحبا بكم الف مرحبا. كاين بالنسبه لهذا البروكار هذا الغوز بيبي، شوفوا كيفاش داير كونفري، شي حاجه ديال بن شريف. فيه هذا الاني هذا تنسميوه حنا ظهر الحنش كله، شفتوا فيه الصم. كاين هذا الموتيف هذا يمكن لك تدخلو في المضام ولا في الفرماجات. ما بغيتيش تدير هذا هو اللي في الفرماجات، وهذا تديرو في المضام. كاين هذا البلو هائل. هذا البروكر هذا تيدير 220 درهم، كله حرير
كله كاليتي. كاين بروكار 170 درهم 160 درهم عندي نيت في المكازات الاخرين، ولكن لا علاقه مع هذا البروكار، هذا شي حاجه ادميه صب ورد. وبالنسبه للاثمنه اللي تسمعوا في الفيديوهات، راه كيما تجيو عندي لي مكازا راه تندير لكم اثمنه ديال كيما تسمعوا في السوق كامل، راه تندير لكم اثمنه شي حاجه كاليتي. ها هو البلو ديالو، شوفوا كيفاش جا هائل ما شاء الله. شفتوا بروكار ادمي. يمكن لك تدخل هذا الاني هذا، وفي الخدمه راه حنا تنعرفوا كيفاش ندخلوا لا كاليتي. كاين فيه هذا الباج هذا بالنسبه لبتي كوسان لي كاري لي كالدو. هنا دخلنا هاد لي كالدو اني. هاد الكالون راه درنا دو كالون دوبل كالون هكا رقيق تيشوف فيه هاد الديزاين هكا، ولقينا الديزاين هكا بالطويه بالمولين حرير، شي حاجه بروميان شوا. الخديه خيطناها بالكوردون، هانتوما شوفوا معايا. كاين البلو كيما قلت لكم، ها هو دخلنا في هذا الجون الصفيفر جا هائل. الخديه ديالو ديال 90، بغيتيها 90 بغيتيها المتر بغيتيها 80 ما عندكش مشكل، كلشي يتخدم مع هشام. يمكن لك تدوب الظهر الثاني تتخدم فيه الديزاين ديالو هكا، اسمحوا لي، فيه الاني بلو بالدوري هكا وبالورده. درنا هنا الخديه الكريط درناها غير كالون ما عريتش على حساب الخديه حنت فيها 90. شفتوا باش تجي ادميه. كاين عاوتاني هذا بالنسبه للموبرا ديجيتال شي حاجه بروميان شوا ديال 90. ها هي يمكن لك حتى هي تدير فيها فاس ورده وفاس اني. عاود كاين هذا الريدو هذا هو اللي تيخدم مع هذا البلوه باش تيفتحوا. كاين هاد لي جون هكا، كاين هاد الباج ديالو، كاين البلوه. حنا بالنسبه للتوب مثلا بلوه يمكن لك تدخل فيه 4 ديال الالوان 5 ديال الالوان باش تيجي سامبل وما يجيكمش تخو شارجي، وشي حاجه ديزاين جديده مع هشام صالونات مغربيه. مرحبا بكم امبلومو هشام في الفيسبوك، والعظيمي هشام وامبلومو هشام في الانستغرام. ها انتم هذا خضر شي حاجه رويال ديال بن شريف، والله العظيم الى ديال بن شريف، وفيه شي حاجه بروميان وشي حاجه كاليتي. بالنسبه لهنا كاين هذا يمكن لك تدخلو في الفرماجه اللي تيجي كله موتيف. هذا يمكن لك تدخلو في البتي كوسانو لي كالدو لي كاري. هذا تدخلو في جوان كرو في لي كالدو في الظهر ديال الخديه. يمكن لك هذا ديرو في لافاس ديال الخديه، انا غنوريها لكم بحال هذا البلو هذا. المهم كاين هذا الخضر هذا شويه زايد في الثمن، انا ما غنقولش الثمن. الناس اللي غادي يبغيو علاش خصني نعطي شي حاجه لي كاليتي وثمنات مزيانين وثمنات مناسبين وثمنات واعرين. وبالنسبه للتوب راه بروميان طوب في الطوب مع هشام صالونات مغربيه. كاين هذا الباج هذا حتى هو. بالنسبه لي كالدو كما تشوفوا كيفاش ندخلوا فيهم داك الموتيف بالاني كاين بزاف تبارك الله. فيه حتى الكارو، ها انتم هذا هو اللي تنديروا في الفرماجات. وبالنسبه للمضام تنديروا هذا، والفرماجات يمكن لك دير هذا وتدخل فيها جوان كرو في هذا الفيغ هذا الخضيض الملكي. هذا تيجي في الورده ديال الخديه. يمكن لك الخديه تخدمها روميه 100%، تتعاود تدخل فيها هذا الارتيكل هكا بالسامبل بالكوردون صم، شي حاجه ما تتكحل ما والو، شي حاجه ما تيطير ما والو، لي بايتي شي حاجه بروميان مع هشام. كاين هاد البلو هذا، انا راه تنصادقكم والله العظيم الا تنهضر معكم بالصدق وبالاتقان وبالتاويل، وشي حاجه اللي ما عجبتكمش انا اللي تنتحمل مسؤوليتها. الحمد لله تنخدموا مع الناس خارج برا، ما تيجيوش عندنا المكازا. والله الا عندي فيديوهات مصيفطينهم ليا الناس تيشكروني، تيقول لك خويا هشام تبارك الله عليك وشكرا وهذا الشيء جا غزال. علاش؟ حيت عندنا الترونسبور ديالنا هو اللي تيمشي تيديبلاصا وتيفرش الناس وتيقاد الناس وتيمشي. بالنسبه لك كان عندك شي عوجيه في شي صالون ولا شي سداري ولا شي حاجه، حنا تنتحملوا المسؤوليه ديال كلشي باش ملي تيتحط صالونك تيتحط كامل ومكمول مع صالونات مغربيه عند هشام. ها انتم كاين هذا البلو هذا. بالنسبه لي كالدو بلي بامبون بالصم والموليني بالصم، شفتوا هنا درنا هذا الديزاين كله هكا بالكارو، دخلنا فيه هذا الفيركو. ما بغيتيش تدخل كلها كالدو وورده. ها انتم كاين عاوتاني لي ستور تندخلوا هذا شي حاجه ديال تركيا، كاين ديال الشينوا كاين ديال تركيا، راه كاينه شي حاجه ديال البلاد دابا اصلا تيخدموا فيها. لي ستور كما تنقول لكم تيبداو من 400 درهم 450 وانتم هابطين ماشي طالعين، هابطين 300 280. كاين عاوتاني هذا الموبرا هائله ما شاء الله. شوف الخدمه ديالها، دخلنا هاد جوان كرو بالدوبل هكا ودخدمناها سامبل بالكوردون. عاوتاني خدينا الظهر ديالها دخلنا فيه هذا الموتيف هذا اللي تيجي في الديبارات، وهاد جوان كرو هكا شوف كيفاش داير ما شاء الله. هذا راه كاين في السوق بحالو غير 140 درهم 130 درهم، ولكن لا علاقه مع هذا ما شاء الله. غير في الفيديو شوف كيفاش تيبان ليني شي حاجه بروميان خيط
ما تتطمع، ما تتنسل، ما تتبهات، ما والو. ها هو كاين هاد الباج طوب، كاين هاد الفيغ او هكا شفتو، ها هو هاد الفيغ او مدخلين فيه الباج. كاين هاد الكري، الناس المحبين الكري مع الدوري، شوف ما شاء الله كيفاش تيجي، شي حاجه هائله. هذا بروميان شوا ديال بن شريف، كله لاصوا، هذه موبرا كلها لاصوا. هنا دخلنا الديزاين اني هكا باش يدخل فيه هاد جوان كرو والدوبل ولي كالدو. الاني ديالو علاش مطروز، ها هو هنا خدينا البايتي في هذا اللي تيكون في الفرماجات، هنا ما خدينا لا بايتي لا والو، غير بالصم في الخديه، على حساب ملي الانسان تيجلس ولا شنو تلقى الراحه ديالو. كاين هاد الكري هذا، كاين هذا اللون هذا ما شاء الله، راك حطيت فيه واحد الفيديو في محمديه ما شاء الله. تندخلوا فيه هذا الاني، تندخلوا فيه الاني بلو، تدخل فيه هذا، يمكن لك دير ورده كلها ورده. شفتوا هانتوما ديروا معايا ادويره مع هشام صالونات مغربيه. نزيد باقي، عطا الله الما يزيد مع هشام. عاود كاين بروكارات هكا شفتوا هانتوما، بروكارات سامبل. كاينه طرزه ديال 90 يمكن لك ما تدخل فيها لا ورده لا والو، تدير 290 درهم. فيها الكرونه، فيها هاد الكري. كاينه موبرا ديجيتال كما تشوفوا معايا الخياطه ديالها ها هي. كاين عاود بروكار ديال بن شريف، شي حاجه كلها صم كلها كاليتي. فيه هاد الغوز، فيه الفيغ او، فيه البلون كاسي، فيه المارو. شوف الخديه ديالو ما شاء الله ما شاء الله. كاين هاد البلون كاسي هكا شفتوا. عاود كاين الريدوات ديال لولاه، كاين ريدوات مطروزين. مرحبا بكم والف مرحبا مع هشام في صالونات مغربيه. كاين عاود هاد البروكار هذا حتى هو موديرن، شي حاجه جديده بلديه. كاين عاود هاد البروكار هذا حتى هو شي حاجه بالصم في الارضيه باج. كاينه ريدو شبكه جديده دخلت جديده للسوق، شي حاجه كاليتي وخيط دوبل كما تنقول لكم ديما هشام تعطيكم الكاليتي، ما تنسل ما والو. كاين هاد الفيغ او، كاين الباج طوب. كاين عاود هاد الزواقه هذه فيها الفيغ او وفيها البلون كاسي وفيها الكري. ها البلون كاسي، ها الكري ديالها تدير 280 درهم. شوفوا الخديديه كيفاش نقيقيه في الخدمه، غير كريط باليد حرير. دخلنا جوان كرو في الغوز، في هذا البايتي خفيف، شي حاجه زوينه باللوينات ادميين. شوفوا ما شاء الله. هذه تجي يمكن لك في المضمه ولا التلميطه، تجي في الفاس هكا في لافاس، تجي المضمه ديالها في الفاس. هنا تيكون الاني باش تحط عليها الورده مع الاني تتعطي، ما يمكنش تكون هنايا ورده وهنا ورده، مع الورده تيجي تخو شارجي. شفتوا هانتوما مرحبا بكم والف مرحبا مع هشام صالونات مغربيه. هذا المحل كاين في ضرب عمر، شي حاجه جديده، شي حاجه لارتيكل جديده. ديروا معايا دويره، واخا طولت عليكم الفيديو ما عندي ما ندير، حيت كاينه عندي لارتيكلات جداد وبتي كوسان جداد ولي كالدو جداد، وسمحوا لي بزاف بزاف. انتوما مرحبا بكم والف مرحبا. يلا السلام عليكم، يلا الله يسهل ويجيب التيسير. السلام عليكم واشتركم بروكا.